بسم الله الرحمن الرحيم. تاسا تشي مكركاتشي وشا بلوغ المرام من أدلة الأحكام شيمو ملانغو الجنائز شيموه. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة والمستمعة، أخرجه أبو داود. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا ننوح، متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تاسسي مچيمو كتاب الجنائز ليلة شقال حديث أم عطية رضي الله عنها. أم عطية دي قالت أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا ننوح، متفق عليه. حديث حديث أم عطية، حديث أبي سعيد الخدري اشتيتسي: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم نائحة. نعم. حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة، يعني لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائحة والمستمعة، أخرجه أبو داود. اللعن سجهدي منتقواي نخوي بعيدنا رحمة مجيته سبحانه وتعالى. إيون معناه اللعن يحتمل تينا أن يكون إنشاء، يعني معناه كان متوم صلى الله عليه وسلم نكو هذا موجم لعنه مونتو، يعني النائحة معناه نمونتو أيو وتمر سبتيه متى ميته فوقنا، يعني نديوه لمنا إيو أو هذا النائحة، يعني النائحة والندب يكو النائحة والندب. الندب رفع الصوت، يعني مونتو كنت سبتيه إلو كواينا كذكورا njema za omuntu filo muntu uyu walikundie mshtulo chintu muntu ondie alikufanyizwa chintu muntu uyu lero file so muntu uyu ndiye chifanyishwanyo jisi jawabu ningi kwae namsifa muntu oyo lelo nzimai. Iyo hada nadb. Ama annaiha raf'u sauti mithla sauti alhamama, kana sauti yandiwa lelo nzimai kwae na kusabti lamna iyo kwae muntu na kula لمنا إيو، يعني إيو هذا النائحة. إذا تينا أبا تينا تصور قوامتومي صلى الله عليه وسلم نكو هذا موجم لعنة مونتو هفانيو لمنا إيو أمبو كان نكو هذا أخبره، يعني كقوائن مونتو هفانيو لمنا إيو ملعون تقوى لمنا إيو هم بليزبا هو تينا رفع، يعني معناه تينا. والمستمع مستمع أنا أي نمور نمكسو. فرق بين الاستماع والسماع. الاستماع يعني مونتو كواي نقصدلا كواي كسا سبتيو كواي قصدليله. أمبو السماع ni mtu pisoka apo kasize kwa mtu na akula lamna hiyo onta kusudira kwa na kasa, lakini huyu ndiye bana anko nafanya tashjii na kasa jisai na akulu lamna hiyo na wao bani mal'uni, يعني ومونتو نخكسو لمنا إيو قصنا دا موجودة ديو إذا قرئ القرآن فاستمعوا له، أي كساني دكستاني خسودلاني كوانا دكستا أيو ديو هذا استماع قصد. أما السماع بدون قصد. ستين حديثي أولا فائدة زيمو تحريم النياحة على الميت من كبائر الذنوب، نكركا ذنب مكولو كساني هذا ما دام فيه لعنة، يعني ذنب كل سهجادي كل ذنب رتب له عقوبة خاصة. نيو كبائر الذنوب. ولهذا قال ابن عبد القوي: كل ما كان له حد في الدنيا أو توعد بأخرى فسم كبرى على نفس أحمد، وزاد حفيد المجد أوجى وعيده ونفي لإيمان ولعن لمبعده. وكذلك أيضا النياحة
يترتب عليها مفاسد عظيمة. يموت كواي نخفن يزيسيو سبتي يعني كل لمنا إيو وأينو مفاسد كله. أولا من أعمال الجاهلية وأنتم مجاهل زمن الجاهل اقتسمتم ديو وشفانيو جسيو كصني هذا إلي كحديث في الصحيحين ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوة الجاهلية تومي صلى الله عليه وسلم حديثه يعني إيوتينا هذا ليس منا سوق الكاسي تومي صلى الله عليه وسلم من ضرب الخدود أو موتو متاعه مصيبه بقو متاعه كم يكونوا أيونا أمبو شق الجيوب أمبو هترونغوزي ودعا بدعوة الجاهلية فنانغون كي يعني ولومبو دعاء إيوتينا يعني نكركا لمنا إيو قوحني إيستينا نقول زي الأحاديث إيتينا موتوس واي تحضرك واي نخفانيا جوابه لمنا إيو نكذلك أيضا المستمعة ناي أمور رخصو أو نخفان يوزو تشجيعي ناي هو أين العليلة حديث أم عطية رضي الله عنها حديث نايم تومي صلى الله عليه وسلم أخذ علينا رسول الله أخذ يعني الأهد متاعه وكي وتفني مبايعة تومي صلى الله عليه وسلم تتكاو بلاني تومي صلى الله عليه وسلم إنجيناو بلاني يعني كان إنجيناو كنتركت يعني أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا ننوح كجزا شوائي موي ما بفيله كجزا واو أو وكي أو كواو كوندو سبتزاو كزخفانة سبتزاو كان سبتي زنديوة يعني كصني هذا لا تزيد النائحة إلا حزنا ومونتو يعني نخفانيو نائحة إيوها يزيد إلا حزني تنبيه نانكو نكان مونتو تسقط من قضاء الله وقدره واعتراضه عليه نكان تشرشتنا تشينتو تموجيتو سبحانه وتعالى حكميلو نقدريلو يعني نكانو كذا سنية هاستاهل مونتو أيو كفا نكوبلو مونتو أيو كأولو مونتو مينجيني كنا بينو كذا جسيو تينا شو عاون نكو هذا كنايو كلميلو فعليزو زاوين أخفانيو نكو هذا جسيو نكذلك أيضا تهيج الأحزان هو أيو نكو جديدش أحزاني يعني نكذلك أيضا تؤذي الميت ببكاء يعذب ببكاء أهله وميتي يعذبوه يعني أهلية شواو وانا كل كان يعني ترد قضاء الله يعني إذا يعني قضاء موجود سبحانه وتعالى حكمه نانكو نائحة يعني لا ترفع بلاء ولا تزيد يعني ولا تزيد إلا بعدا نائحة هيونرولي بلاء شواو فنيزة لمنا يبتوشو هيونرولي يعني ولا خزيدري إلا كوابنا كوابعيدنا موجود سبحانه وتعالى نانكو يوني سبب لتتم الخدود وشق الجيوب نموت كواينا كبقى متايا يعني نكذلك كترنغوزي أن الغالب جابو إزو زنته فانيو نيوكي إساتينا شوية مبلي نفانيز جابو إزو نايو نبابو تنايو تقول عنواتو سوكو أمانا يطلع قاسن داموكي إتواي فنيزة بأيو لا يتقل عنوها لكذلك أيضا تحريم المستمع من النائحة يعني كواي ومونتو نخكسون هاي نحرام كواي النائحة تينا حديثي أم عطية نقول زلناكو يعني تحريم النياحة من كبائر الذنوب نايو نكككك يعني كبائر الذنوب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله هذا كل ما هيج مصيبة يعني كل شيء هو يعني هو لتمصيب هو يعني هيج يعني تهيج معناه هم تموتوا يعني كقواي كذكرة يوم مصيبة يو أما كومبوكا يعني كل مرة قوانا كومبوكا إنا بوعدي إنا بالشعري إنا بالنياحة إيو ينتهي هو نكركا يعني يعتبر من النياحة تينا نيني واجب على موت نفسلوك كاكي واجب الصبر على المصائب موت كواينا صورات تشوايو يتوشي مصيبة إيو مراتب الناس عند المصائب تشوايو يتوشي مصيبة وانتو لوانغانا وموي يشكر الله يعني ما قدر عليه
يعني هم شكر مجيتو سبحانه وتعالى chintu cha mujito kadirilu alayhi kuwaye takutola musiba uzito musiba iyo umshukura mujitu jisio ambo humshukura mujitu kwa ini musiba ya dunia ahwanu min uqubati al-akhirah yani ni asahali maadama ni dunia taidi bichintu ni a'zam min uquba maadama yani tayiku uquba akhirah ambo tasawara kwayo ni kafaratun lisayiat wa rif'an lidarajat huwa nafanya kafara na dhambi za muntu oyo pete musiba na rif'an lidarajati na darajai kwayo na kundoloa ilu iyo wa moyo ni lamna iyo mshukura mujitu subhanahu wa ta'ala kwa ile musiba lamna ya pili watu wa moyo wa niradhi yani maana wujudu musibatun wa adamu sawa yani choipatikane musiba na nitapatikana paka kake ni sawa na iwa kwa chintu iyo ni mujitu hukomelo na kuna mujitu qadirilo iyo ni sunna tena mtu kwa hiki nenda lamna iyo ni mustahab yani kasani hada husawarata yusabri habsu nafsi an at-tasaqqut yani nisawarata mtu kwa na kufunga nafsie an at-tasaqqut kwa shikwashtana yani kalbini kake واللسان أمبوك هاي قوائن اختموك عن التشكي كشتكى يعني أو الجوارح ما حرم الله نزلون جزء قوائن فانا تشينتو تفنزو حرام مجيتو أو تينا نواجب موتو قوائن ولمنا إيو أما التسقط لمنا إنجيني التسقط يكون بالقلب حرام موتو قوائن شكوشتانا كقلبيني كاكي يعني جواب إزي كسان كوكباتامي موجودة من الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به فإن أصابته شر انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين مجرد له إذا تينا موت وعي تحضر كواي نكيلين لمنا إيو التسقط باللسان يعني كواي موت يعني كلميل الدعاء بالويل والثبور كواي نقولون دعاء يا ويلا يا حسرتان جابوزي تشو إذو نازو نخلط موت كواي نفاني جابيزو وكذلك الجوارح يعني لتم الخدود كواي موتو نكبيغا متايا وشق الجيوب كترونغوزي ونتف الشعر كواي تندمشونجي اقتلانغا مشونجي iyo zonte ni muharram ni haramu iyo kwaye mtu nafanya lamna iyo isa tena mtu kwaye jawabu kana lamna hizo kwaye tahadhara kwaye nafanya نعم. وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الميت يعذب في قبره بما نيح عليه متفق عليه ولهما نحوه عن المغيرة بن شعبة. وعن أنس رضي الله عنه قال شهدت بنتا للنبي صلى الله عليه وسلم تدفن ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس عند القبر فرأيت عينيه تدمعان رواه البخاري. تفضل شيخ. نعم. حديث عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث الميت يعذب في قبره بما نيح عليه موت ميتي يعذبوا يعني كرك قبريه ينايم قبريني بما نيح عليه يعني يا أو أهلية ولكو لينو زماي وشوفنانكو كلي إستنا إني لفظ عام يعني كل من مات يعني أي موت فيلو لم نأيو أهلية كواو ونكفنانكو يعذبوا كرك قبرين تنا إيه حديث إيه ينجي إشكالي على الصحابة وما صحابة يعني وإنجي إشكالي كحديث إيه حديث موت أن الإنسان لا يعذب بفعل غيره إلا إذا كان متسببا وموتها سلوك يعذبوها كفعل يموت من جنة فنيزو كسنة مجرد ولا تزر وازرة وزر أخرى إيون ديو جسايتين وانتو آوى نكفنانكم كلنا عاي ونكعذبوها كاكي قبريني إستينا إيو إنجو إشكالي كسنة هذا لا تقطع يعني موتوا يعني جساء متومي صلى الله عليه وسلم. استطينا بعض أهل العلم هديه
maanaye chiwaye ndiye sababu o muntu oyo filo jisaye ndiye sababu yani mathalan takichila hadithi yani takiloka kwa muntu fanya wasia chiwaye file yani nifanyanye lamna hii yani vunangani kile chiwaye ndiye sababu iyo tena huwaye kuadhibu ama chiwaye sio sababu haadhibu kasana dajisa mujito يعني حديث متوم صلى الله عليه وسلم لا تقتل نفس ظلما إلا كان ابن آدم الأول كفيلا من دمه أي موت تقبل الظلم إساء إلا هابيل نايو جزء يدم بإزو كسانا دان ديفا نيزو سنة إيو أول موت أزيزو كمبلا موت من جيل الظلم ديفا نيزو إسا هو نلمنا إيو يعني متوم صلى الله عليه وسلم من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة موت جوائف برشزتين تجواب زامبوفو يعني nayo awantu au wamrashize wanafanya kachunumeche jawabu hizo mbovu yedam na awaji wanazo dhambi na aina hizo dhambi lamna hiyo nayo tena ahlul ilm wa khilafeni hadi hadha la yasihu li'annahu laysa min kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa mu hadi hadithi iso bakar kodi za mtume su jawabuhu sihu yani wa inkirile isa Aisha radhiyallahu anha ndiye inkirile hadithi inkirile hadithi هذه يعني مثلا يعني السمع يخطئ احيانا كقوموت مثلا تقواي جساي كسيزو تقوا قصدي خلطه يعني جسا يعني النبي صلى الله عليه وسلم يعني مره بيهود على قبره يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني على قبر الكافر يعني كل يعني بعض اهل العلم وهديله كأي حديث اني خاصه يا ما يهودي ndio adibwa yani ya lamna hiyo tuaye inuha عليه لكن hiyo يعني imo ishkali katika hadithi hiyo اولا في صحته قيل حديث ثابت يتصرف خلقه كيف يشاء يعني kwa mujidu subhanahu wa ta'ala ndiye hufanya tasarrufu katika makhluqi jisai wa unzilo yaina sulo ni mulki tuaye na sula huadhiba tuaye na sulo maadhibi ومو هدجسيو مثل عيسى هدير وغني يؤلم الأطفال وأنا هو وبطولازو وكذلك والمجانين والحيوان ناو وانت خفاني ذنبي يعني وهذا قول فيه نظر ناو قول إيسو صحيحة كخصاني ذا الأصل في يعني ثقة لا يهم يعني الأصل جابوا زمجوته سبحانه وتعالى يمو حكمة يعني بعض أهل العلم هذه خاصا بالكفار يعني يو التعذيب يعني مونتو تويل اللي له عذبوه نخاس يا مكافري يعني سوء وانتو وانته كذلك ايضا ايو ناو يمو اشكالي يعني كل اللي كسر هذا مجيد سبحانه وتعالى هاي تصوري كواي نكو ظلم وتانوي كسر هذا مجيد هذا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره إذا هاي تصوري كواي مجيتكم عذبا mtu mwingine nafanywa dhambi jabu hizo na kadhalika aidha hadithi nyingine mtume صلى الله عليه وسلم hadi inma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma wafikum iyaha faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada khayra dhalika fala yalumanna illa nafsah ila maana inakuonyezani kwa mtu adhibu illa kadhaba dhambize wa hadha qawlu nanko yunafi hikmat Allah wa adli يعني هو إنك خالف حكمة مجيتنا أو عدالة يعني إنه عدالة إنك خالفة إستين أوجه حدو موتو عذبوك سبب ذنب بزا موتو منجنه إيو نقول الأشاعرة ديو حدو لمنا إيو كساني هذا نصفارين يعني ناي إنجي كمذهب يا أشاعرة متى يهدلو في منظومته وجاز لمولى يعذب الورى من غير ما ذنب ولا جرم جرى هذه جسيو كمنظومه يعني كجوزة مجيتك أذب ونادم من غير ذنب بدون وتخفن ذنب ولا جرم ولا تخفن يعني إجرام يعني هجوزة يعني قول أشاعرة وقيل
من سلك مسلك الجمع يعني كمانغانيزو حديثي يذكري أبا نينجيني هذا الحديث أدلة خاصة بمن أوصى حديثي إن خاصة نمونتو فنجزو وصية شوائي فيلي هدي شوائي من فيلي لاني أيون دي وأذبوا كاكي قبريني يعني أما مونتو تقواني وصية هأذبوي كما قال طرق ابن عبده هذه متى هديرو ابن عبده أيوه إذا مت فإني بما أنا أهله وشقي على الجيب يا أمي معبدي من بمكيو جسيو شوامن فيله من إذا مت ناعيني بما أنا أهله يعني ولنغان كالي لنو زماي لا يعني وشقي علي الجيب يا أمي معبدي أتوانغوزو يعني نمبوسيا مكيو إذا تينا شوائني موتو فانزلمنا إيو ndio hawae na kuadhibiwa katika kabri yake ama mtu atafanya wasia taadhibiwi وقيل هذا الحديث خاص إن عادة أهل النياحة ذلك حديثي شوائي أمورنا إيوه كقواي شوائي في أهلية تكفنا عنكلي تقريبا نايه هنجي لك حديثي يعني هذا يعني كقواي لسي kwa ila sile yo munkari iyo kinkira iyo yani omuntu sulwai kinkira munkari kwa ambira ahli chawi tushe jabuzu fanyeni la wanai takwareba isa tena ona ingira karka hadithi قيل بعض أهل العلم هذه أن الباء الحديث هنا ليس لسببية بل للمصاحبة يعني بسبب يعني يعذب بما نهى أهله باء للمصاحبة لكن الصحيح كقواو باء للسببية الإخبار يعني أمونت كواين قبورة يعني عذاب الميت يعني أمونت كعذبوه أو ميت أولا ببكاء أهله ليس فيه فائدة تيم أي فائدة كواي وأهله كفا نايك عذبوه تيم أي فائدة كذلك أيضا أن العذاب نوعان عذاب لمنابينه عذاب من عقوبة موت جواي فإنز عقوبة كعذبوه على فعل المعصية نكان يكان يعني أي موت فإنز معصية وين كعذبوه من باب تعلم يعني لا من باب إيش يعني لا يلزم عقوبة يعني أي موت فإنز عقوبة لازم كواين نخطبوها جزاي لم لا يبيلي من باب الألم كواين نخبت أولازته سوء كواي عقوبة كسان هذا اسم تومي صلى الله عليه وسلم هذا يعني السفر قطعة من العذاب يعني السفر نقطعة من العذاب هل أمورنا كعذبوها سوء كواين كعذبوها تينا اختاره شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم وهذا القول ديو صحيح أبا أولازو نقبتو أموت أو مقبريني نكنا أولازو يموت أو مسافري يعني كواي قطعة من العذاب نقول زينا أبا حديث وجوب الكف عن النياحة لأنها موجب للعنة وتعذيب للميت يعني نواجب موت كواي نقريب تما عن النياحة كفنا نانكله كساني هذا يعني وجب موت كل عنوة نكذلك نكعذبوه أو ميتي نكذلك أيضا من فوائد أن الميت يحس بما يصنع أهله أو ميتي هو نخبط دريم يعني يا وأهلي يا ونخفانو يعني جواي ينايو مكقبرين جزء ثبتيرو يعني يفرح بفرح أهله وكذلك يغضب بغضب أهله حديثي كذلك أيضا إثبات أسباب عذاب يعني نكتبت شكوى يكو عذاب كركا يو قبري حديثي نكتبت شكوى يكو عذاب كركا قبري حديث أنس رضي الله عنه قال شهدت بنتا للنبي صلى الله عليه وسلم hadin shuhudilile kwa manashki wa mtume sallallahu alaihi wasallam tudfa naina kuzikuwa wa rasulullah na mtume sallallahu alaihi wasallam jalisun inda alqabr na mtume sallallahu alaihi wasallam naika lento يعني يقبريني فرأيت عيناه تدمعان وين متى صلى الله عليه وسلم ما تزز زنكم منك
maatoze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kalthum ndiye filo, yani Kalthum manashike Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani mataye filo walikuwa mubliwe Uthman bin Affan radiyallahu anhu, yani hiyo manashike wa pili Mtume. Awali walikuwa Ruqayyah kanu make Kalthum, yani mataye filo walikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa kalente kabrini kake lamna hiyo chilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. حديث رواية يعني البخاري حد ما تمتم صلى الله عليه وسلم تزكوا مناشك هذا هل منكم رجل لم يخارف، يعني هل وكمونتو يعني تخفن الجماعي نمو كيوي مسكو آيات، يعني لم يعني عليه تمتم صلى الله عليه وسلم. طلحة هدي أنا قال لا يدخل القبر إلا من لم يخارف، يعني البارحة يعني سينجيل مونتو قبركم زيكا مناشك إلا مونتو تخفن الجماعي يعني نمكيوي تينا. فتنحى عثماني ولي بعيد متايك سيزم كوديزو كم تومي صلى الله عليه وسلم، متايك سيزو كوديزو كم تومي ولي بعيد طلحة دي إنجيلو قبريني ميشلو مناشك ومتومي صلى الله عليه وسلم. نطلحة سوى محرموية دي ميشلو يعني قبريني. إذا تينا حديثي إيه نخوزنا أولا جواز البكاء على الميت سواء كان قبل دفنه أو بعد دفنه. وجوز منذ كواينا كل يعني تواي ميت إنه تساعي كزيكوا ألم بعداي كزيكوا، لكن سوء يقولوا كان نياها إيو إنك زوان ديو، لكن منذ يعني نو دريم ونو شعوري تواي بت مصيبة ما توزهم منيك إيو طبيعي، لكن أبا إنك زواني إيو نياها إيو ديو إنك زوان. أما muntu tuwae rahma naye o baba imurahma kake qalbini tuwae maana file ambo kadhalika o maana tuwae file wae zinamilika matoze ni kitu tabii hiyo toku muntu na kizo, lakini kizoona hapa niyaha na shaqil juyub wa darb alkhudud hiyo ndio inakizoa. kadhalika aidan liyubayina anna almayyit albukaa yani almanhiyu anhu anniyaha hiyo hulo inakizoa hiyo niyaha hiyo ndio inakizoa. Ama ulo ya rahma na unaharisi ni kitu tabii Mtume sallallahu alaihi wasallam lizile tasa kuzikoa na baada kuzikoa isa imana ashke mataina kuzikoa lizilo mbiliwe Ibrahim mataye filo lizile Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni ulo tabii. na kadhalika aidan riqata qalbi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yani na kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qalbi sayo nololo يعني kwaye hula Mtume sallallahu alaihi wasallam ushuuri ni kana watu wengine wanadamu wengine. يعني جاء في الحديث إن الله لا يعذب حزن العين ولا بالقلب إنما يعذب به إشارة على لسانه. حديث Mtume صلى الله عليه وسلم إن الله مجيتها عذبي حزن العين تواي مونتو يعني حزن ما توي زنكم كما يعني ما توزي ولا بالقلب ولا شوينا حزنك كاكي قلبيني مجيتو عذبي ميتي لملا إيو وإنما أشار بلسانه يا بتوكو هاتوكا كاكو كنا لميلو تكفنغون كل إيو تينه عذبوا إيو قبر أو ميتي أو نخزنا نقول حديث جواز الجلوس عند القبر وجوز مونتو كواينا كلانتا عند القبر يعني قبرين أبو. كذلك أيضا جواز الجلوس التابع الجنازة قبل تمام الدفن وموتو رشيز جنازة وجوز كواي نخكالانتا تسا يكزكوا كمالوا. إسا حديثي ياسي إشبسلو ربيل Mtume صلى الله عليه وسلم مخكالانتوا شوائي مونتو نكورش جنازة ربيل حتى توضع الجنازة لا يجلس يعني حتى تضع. إذن إلا كوان سو ضروري متى يكزكوا شوائي ويشل أيو جنازة بعدين مونتو قادر كواي نخكالانتا جزم Mtume صلى الله عليه وسلم أبا كالينتو. كذلك أيضا نقول إنزاني أبا حديثي لا يشرع الموئذة في هذا الحال، يعني كركايو قبريني سوى مشروع كواي مونتو نكون روكا فانيا وعد شوانتو كفسنا Mtume صلى الله عليه وسلم تكويا حديثي نكو وعد شوانتو. نقول إنزاني أبا جواز نزول غير محرم مع وجود محرم في القبر، يعني وجوزا يعني كشكلا مونتو كينجلا سوى محرمية ومكيوكم زيكا na mahramuye uko hapo, lakini kasharti an yakuna thika mu'tamanan o muntu na kishikililo na wa muntu thika na muntu amini. Jisa isa Talha ndiye shikililo kabrini na Uthmani uko na Mtume uko takishikila
kumzika manashkewe ne ishkililo Talha na khonzana kwa anna al-mashru'u